تصدق فما عباد تاكل اكثر من اللازم اما بدنهم مازال ناقص تغذيه، والمشكل انه في مخاخنا سوء التغذية موجود كان في البلدان الفقيره، وقت اللي ظاهرات كيف ما نقص الحديد والفيتامينات، نقص البروتين وغيره ماشيين ويزيدوا في العالم كامل. et malgré ça العباد ياكلوا عادي، وهذا اللي خلى les chercheurs يهتموا بالسبيرولين وعملوا عليها ابحاث باش على الاقل ب un geste simple العباد تنجم تاخذ حاجيتها الغذائية الكل. اي على خاطر سبيرولين فيها 60% من البروتينات المتكاملة، وفيها حديد أكثر من اللحم الأحمر، وفيها الفيتامينات خاصة مجموعة ال groupe B، فيها المضادات الأكسدة والأحماض الأمينية وحتى من الأوميغا 3. وأصلا l'OMS صنفتها بأحسن غذاء للإنسانية في القرن 21. أما مش كل سبيرولين باهية، على خاطرها تمتص كل شيء اللي داير بيها في البلاصة اللي تنبت فيها، يعني حتى من المواد الملوثة إذا كانت طريقة الإنتاج مش باهية. هذاك علاش les certifications كيف ما الايزو اللي متحصل عليهم 3A Sport Nutrition مهمين برشا باش يحميوك انت كمستهلك. وكانك intéressé باش تشري سبيرولين، اكتب كلمة code promo في commentaire.